بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لك الحمد على حلمك بعد علمك، ولك الحمد على فضلك بعد قدرتك. سبحان من لبس العز وقال به، وسبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. صلى عليه الله ما جن الدجى وما أضاءت فلكا شمس الضحى، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله وبياكم، وجعل الجنة مثوانا ومثواكم في هذه الليلة المباركة، وفي هذا المساء الجميل، وفي هذه الخيمة السياحية الدعوية الثانية. لا نزال نتواصل معكم مع برامجنا المتجددة في كل ليلة، والتي سنصحبكم فيها الآن في محاضرة قيمة مع شيخ هو غني عن التعريف به. شيخنا هو الشيخ الدكتور سعد بن سعيد الحجري، وكما هي عادته في هذه الخيمة فلا بد أن يكون له معنا مشاركة، وإن لم يكن له مشاركة ظاهرة فله مشاركات كثيرة خفية من نصح وتوجيه وإرشاد ودعاء. ولكنه هذه الليلة سيكون معنا في محاضرة بعنوان المخرج من الفتن. وما أحوجنا إلى أن نستمع إلى حديث مستفيض حول هذا الموضوع، خاصة ونحن نعيش في زمان الفتن، والتي أسأل الله عز وجل أن يسلمنا منها وإياكم وجميع المسلمين. أدعوكم الآن إلى الاستماع إلى فضيلته، أسأل الله أن يسدده وأن يجري الحق على لسانه، وأن يجعلنا له آذانا صاغية وقلوبا واعية، إنه على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا، وعلى آله وصحبه ومن سار على طريقه وسلك نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإننا نشكر الله عز وجل على مثل هذا اللقاء الطيب المبارك الذي يحوي الخير والأخيار، ويجتمع فيه أهل البر والتقوى، ولا نزكي على الله أحدا. تحفظ فيه الأوقات، وتزيد فيه الطاعات، وتزول السيئات، فما أحوجنا لهذا. ونحن إذ نجتمع هذا الاجتماع لنخرج بفائدة، نسمع ونعي ونعمل وندعو، فيتحقق لنا دعوة الرسول عليه الصلاة والسلام: نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها ثم أداها كما سمعها. فرب مبلغ أوعى من سامع. وحديثي إليكم هذه الليلة حديث مهم، ليس أهميته بقولي وبحديثي، لكن لأن الواقع يستدعي منا أن نعالج مثل هذا الموضوع.
يأخذه الناس عرضا، ولكنهم لا يتمعنون في نتائجه، وإن لم يروا النتائج عن قرب فإنها ستكون عن بعد. والفتن أيها الأحبة كثرت على الناس، وما أظنه يمر يوم من الأيام إلا بفتنة. ما كنا نسمع الفتن إلا قليل، لربما نسمعها بعشرات السنوات مرة، أما اليوم فلا يكاد يمر يوم واحد إلا بفتنة، وإنها فتن متواردة. وسأبين في ثنايا حديثي أقسام الناس بالنسبة للفتن، وأنهم 7 أقسام، وكل الأقسام مذمومة إلا قسم واحد. وعندما يتكلم عن مثل هذا من باب الوقاية والحذر، والوقاية خير من العلاج. والمثيرون للفتن، وهي فتن متنوعة لا نستطيع أن نحصرها ولا أن نحصيها، لكنها معلومة بفطرتك يا عبد الله. والمثيرون لهذه الفتن ينطبق عليهم 4 أمور. الأمر الأول قول الله تعالى، وسأتي به. الأمر الثاني حديث النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر الثالث حكم عمر رضي الله عنه. الأمر الرابع قول علي رضي الله عنه. ولعل من الفتن التي نزلت بالناس اليوم القول على الله بغير علم، والفتوى من غير تروي، ولم يعلم هؤلاء بأنهم يوقعون عن الله، فكيف يوقعون عن الله تعالى فتوى شاذة أو مرجوحة وهم يوقعون عن الله؟ وكيف يوقعون عن الرسول عليه الصلاة والسلام أمرا كان يمنعه وينكره؟ أيطلبون بذلك رضا من؟ يجب أن يكون عند المؤمن طلب رضا الله، فإن رضي الناس فحب وكرامة، وإن لم يرضى الناس فإنني متعبد برضا الله ولست متعبد برضا الناس. وفي الحديث من أرضى الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس، ومن أرضى الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس. إذن أقول هذه من الفتن، حتى أصبح الناس يموجون في الفتوى، وجاءتهم العواصف من كل مكان، وأصبح الواحد منهم كالمحموم الذي لا يدري إلى أين يتجه. لكن لنعلم يصدق على هؤلاء وغيرهم هذه الأمور 4. أما قول الله عز وجل فهو قوله تعالى: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه. ليه؟ ابتغاء الفتنة. هل فتن الناس بمثل هذا أو لم يفتنوا؟ فتنوا. إرادها من أجل ماذا؟ إرادها من أجل الفتنة. لما تفتن الناس؟ لا يجوز لك أن تفتن الناس، خصوصا في التلقي في الشرع. فأما الذين في قلوبهم زيغ، أتريد لما زاغ قلبك أن تزيغ قلوب الناس معك؟ زاغ القلب من ماذا؟ زاغ القلب باتباع المتشابه. وضع لنا في الشريعة كيف نتعامل مع المتشابه، أنستسلم أو لا نستسلم؟ لكن لما نورد على الناس المتشابه؟ يبقى أحدهم حيران لا يدري ماذا يفعل. يتبعون ما تشابه منه
يفضي هذا الأمر بالناس إلى أين؟ إلى اتباع الفتنة، ابتغاء الفتنة. النبي عليه الصلاة والسلام ما كان يقول اللهم افتنا، كان يقول نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن، ويبين بأن السعيد من جنب الفتن. هذا هديه عليه الصلاة والسلام. لما نعدل عن هديه إلى غيره عليه الصلاة والسلام؟ هذا أمر. الأمر الثاني، قال حذيفة بن اليمان يا رسول الله كنا في جاهلية وشر حتى جاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ يقول كنا في جاهلية، وهذه الجاهلية تناحر، وكان فيها تفرق، وكان فيها أكل القوي للضعيف، وكان فيها الربا، وكان فيها الزنا، وكانت فيها الفواحش. كنا في جاهلية وشر فجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم، ما يبقى خير على طول، سيأتي شر. قال يا رسول الله هل بعد هذا الشر من خير؟ هل بعد هذا الشر من خير؟ قال نعم، وفيه ايش؟ وفيه دخن، فيه عود معجج. تعرفون العود المعجج ولا ما تعرفون؟ ها؟ شو نسوي بالعود المعجج؟ لا قد بعود معجج، شو نسوي به؟ ارم به، هذا بيقتلك، يجيب لك مشاكل. قال وفيه دخن. قالوا وما دخنه؟ قال قوم يستنون بغير سنتي ويهتدون بغير هدي، تعرف منهم وتنكر. هكذا يبين عليه الصلاة والسلام. دخن، وترى الدخن حتى في السماع، من الناس من يصيبه دخن في سماعه. وش الدخن الذي في السماع؟ التشويش. إذا سمعت شيء بتشويش اترك التشويش وانتقل إلى شيء صافي. أما تجلس مشوش، هذا التشويش يجعل الحق باطل والباطل ايش؟ حق. ليه؟ لأنك ما تستطيع أن تتبين. وفيه دخن، انظر لكلمة دخن. ولذلك أنت لا تستغرب حتى لو سمعت ما تسمع، ترى الدخن موجود. أما حكم عمر، فجاءه صبيغ بن عسل التميمي قال ما الذاريات؟ أخبره رضي الله عن عمر. الذاريات طبعا يريد بها التشابه، لأن فيها أقوال العلماء فيها مختلفة. قال ما المرسلات؟ قال ما الحاملات؟ وعمر يجيبه. وآخر الأمر علم عمر بأنه جاء بهذا من أجل أن يلقي شبه، فأخذ عراجين النخل ثم ضربه حتى أغمي عليه. فلما أفاق قالوا الذاريات، قال تبت. المرسلات، قال تبت. الحاملات، قال تبت. مات عمر، تكلم، قال والله لن أحيد عما أرشدني إليه الرجل الصالح. قطع عمر دابر هؤلاء ولا ما قطعه؟ قطعه عمر رضي الله عنه، لأن أراد أن يثير فتنة، وفتنة شديدة. أما قول علي قال رضي الله عنه وأرضاه حدثوا الناس بما يعرفون أتريدون أن يكذب الله ورسوله؟ عندما تورد على الناس مثل هذه الأمور ما يعرفونها، يصبح عندهم ردة فعل شديدة، حتى تلقيهم للشرع يصبح عندهم تلقي الشرع مهزوز وهزة شديدة. ليه؟ لأن الناس لم يحدثون بما يعرفون. لا تحدث الناس إلا بما يعرفون. أتريد أن يكذب الله ورسوله؟ لا يا عبد الله. أحبتي، هذه الفتن ما يريد أهلها من ورائها، يريدون من وراء الفتن أن يحققوا أهدافا. من هذه الأهداف أولا دعوة الناس إلى الانحراف عن صراط الله المستقيم ليسلكوا سبلا متفرعة عن الصراط المستقيم تؤدي إلى الهلاك. والصراط المستقيم هو الذي كان عليه رسولنا صلى الله عليه وسلم وأصحابه.
نعم المسلك ونعم الطريق. قال تفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قالوا من هذه الواحدة يا رسول الله؟ قال مثل ما أنا عليه اليوم من؟ وأصحابي. بل وطريق الله المستقيم هو طريق 4. من هم هؤلاء ال4؟ النبيون. ونعم ولا ما ونعم؟ ها؟ اي والله ونعم. ما نعم قلتوه ولا ما قلتوه؟ ونعم. النبيون. ومن بيني وبينكم ذا الشبك ولا ودي اني قريب منكم. وش الثاني من هم؟ الصديقون. والثالث الشهداء. والرابع صالحون. كلهم نعم. هذا طريقهم الصراط المستقيم. احذر تخرج منهم. ترى لو خرجت مع ذا الخرجات ترى خرجات إبليس، لأن الله عز وجل يقول وأن هذا صراطي 21 وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الرسول عليه الصلاة والسلام يخط خط مستقيم ويقول وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، ويخط بجانبه خطوطا ويقول ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. هذه الفتن هي الخطوط التي بجانب هذا الصراط المستقيم، لا تسلكها. اعلم بأنها ميلات، خرجات، انحرافات، ضلالات. اتق الله. الهدف الثاني لهؤلاء المفتونين أو المثيرين للفتنة وهو التشكيك في الكتاب والسنة. التشكيك في الكتاب والسنة. هل يشكك في الكتاب والسنة؟ ما يشكك، لكن أصبح الآن قضية الحجاب عند النساء مشكك فيها عند النساء حتى وعند الرجال. ما كان في شك، كان الحجاب في الأمة 100%، أما اليوم 50%. وين راحت 50 من الفتن؟ ولما يسمع لهذه الفتن؟ هل يراد خير أم يراد شر؟ بل يراد شر. لما يسمع لمثل هذا؟ إذن التشكيك في الكتاب والسنة، التشكيك في الكتاب والسنة هما مصدر الشريعة. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال الله عز وجل عن رسوله عليه الصلاة والسلام وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. مصدر شريعة، مصدر من مصادر الشريعة. بل وهما الوحيان. قال عليه الصلاة والسلام ألا وأني أوتيت القرآن ومثله ومثله معه، وهي السنة. الآن من هذا التشكيك في الكتاب والسنة أمر الله في الكتاب والسنة لا يمتثل، نهي الله لا ينتهى عنه، خبر الله لا يصدق، حكم الله لا يطبق. لما هذا التشكيك؟ وتقول للناس قال الله وقال رسوله قالوا الشيخ الفلاني. الله أكبر. يقول عبد الله بن عباس أخشى أن تنزل عليكم حجارة من السماء أقول قال الله وقال رسوله وتقول قال أبو بكر وعمر، مع أن أبو بكر وعمر ونعم ولا يقولان إلا حقا. يقول يوشك أن تنزل عليكم حجارة أقول قال الله وقال رسوله تقول قال الشيخ فلان وقال الشيخ فلان. لا يا عبد الله، كل يؤخذ من قوله ويرد إلا صاحب هذه القبة من هو؟ رسول الله عليه الصلاة والسلام. الهدف الثالث التزهيد في العلماء الربانيين، واسمهم بالتشدد، وصفهم بالانغلاق، وصفهم بكبت النصوص الشرعية. سبحان الله، هذا بهتان عظيم. هؤلاء علماء ربانيون تربوا على تعلم الكتاب وتعليمه، تعلم السنة وتعليمها، تربية المجتمع على الخير، تربية المجتمع على الانضباط بالطاعة، تربية المجتمع على محاربة الشبهات، تربية المجتمع على محاربة المعاصي والانحراف. أمرنا الله عز وجل بأن نسألهم. ماذا قال تعالى؟ قولوا لي فاسألوا أهل الذكر
أهل الذكر اللي لهم ذكر في السماء عاطر ولهم ذكر في الأرض عاطر. أما اللي لا ذكر في السماء ولا في الأرض خلها يقعد. أنتم معي ولا ما أنتم معي؟ زعلانين ولا راضين؟ والله أني ما أدري عنكم. أقول اللي اسمع حفظك الله، أقول اللي ذكره في السماء عند الله حسن ووضع الله له قبولا في الأرض على راسي، فاسألوهم ولا ما تسألونهم؟ فاسألوا أهل الذكر. أما واحد ما عرفنا إلا لما جاب لنا هذه المشكلة خلها يقعد، ولا لا؟ هذا الصحيح. الله تعالى يقول فاسألوا أهل الذكر، ما قال اسألوا كل واحد، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. الرسول عليه الصلاة والسلام من ورث بعد موته؟ من ورث بالرسالة بعد أمته؟ من جعل الذين يرثون النبوة من هم؟ طبعا يرثونها بالعلم. قال العلماء ورثة من؟ ورثة الأنبياء، هم الذين يرجع إليهم. إذن التشكيك في العلماء أو التزهيد في العلماء الربانيين حتى لا يرجع لهم، يحال بين الناس وبين العلماء الربانيين. لا، لو سألتك أتريد أن تحشر مع الشيخ بن باز ولا لا؟ صح؟ ودك تحشر مع من قال بأن الصلاة الجماعة غير واجبة؟ قولوا ليش بكم سكتوا؟ كان قد معكم فيها. هي صحيح. إذا معنى ذلك يعني سبحان الله، يعني المسلم يعرف كيف يميز. طيب، رابعا، الهدف الرابع دعوة الناس إلى العمل بالمتشابهات. والمتشابهات أقوال مرجوحة أو أقوال شاذة أو أقوال مثيرة للفتنة، وهذا أمر لا ينبغي يا عبد الله. الإسلام أمرنا كيف نتعامل إذا وردت الشبهات، كيف نتعامل؟ قال عليه الصلاة والسلام الحلال بين. الحلال بين. البرتقال حلال ولا حرام؟ حلال. والرز قولوا لي يا جماعة. والبر نعم 100%. الحلال بين والحرام بين. الخمر والربا حرام وجيبك والله ما أدري. والربا حرام ولا ما حرام؟ حرام. وبينهما أمور مشتبهات. كيف أتعامل مع الشبهات؟ قال فمن اتقى الشبهات، اطرحها بعدها، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. هذا التعامل اللي ينبغي أن تتعامل. خامسا من أهداف هؤلاء المثيرين للفتن، خامسا وهو أنهم يشغلون المجالس بهذه الفتن حتى يصد الناس عن ذكر الله، ويصد الناس عن الخير، ويصد الناس عن الفضائل، ويصد الناس عن هموم الأمة وعما ينبغي أن تعالج به هذه الأمور. لما يشغلونها بهذه الأمور؟ لا. نعم. الأمر السادس وهو أن هذه الفتن مع كثرتها يرقق بعضها بعضا، ولذلك مع كثرة المساس ايش؟ مع كثرة المساس، مع كثرة المساس والله أنكم ما أدري، أما هذا الليل أنكم ما أدري إيش معكم. مع كثرة المساس يقل الإحساس، ثم مع كثرة الفتن من أجل أن تقل يعني يقل عند الناس يعني ردها. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لم يكن نبي قبلي إلا كان عليه أن يبين أو أن يدل أمته على ما يعلمه خير لهم وينذرهم ما يعلمه شر لهم، وإن أمتكم هذه خيريتها أو خيرها في أولها وفي آخرها أمور منكرة وبلاء، أو قال بلاء وأمور منكرة. تجيء الفتن فيرقق بعضها بعضا حتى يقول المؤمن هذه مهلكتي فتنكشف، ثم تجيء الفتنة فيرقق بعضها بعضا فيقول المؤمن هذه مهلكتي فتنكشف. فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته موتته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي للناس ما يحب أن يؤتى إليه.
ما يحب أن يؤتى إليه مطلب من المطالب. الهدف السابع وهو حب الشهرة. من الناس من يثير الفتنة ليشتهر، لكن الشهرة طريق إلى الهلاك. اسمع، قال صلى الله عليه وسلم: من لبس ثوب شهرة ألبسه الله ثوب مذلة ثم يلهب عليه النار يوم القيامة. اسمع الشهرة. قال صلى الله عليه وسلم: بينما رجل يمشي في حلة تعجبه نفسه مرجل رأسه إذ خسف الله به الأرض فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة. ثم لنعلم أيها الأحبة بأن أشهر مخلوق من هو؟ إبليس، لكنها شهرة شر، ما به أمة من الأمم لا تعرفه، لكن شهرة شر. أما أن تكون شهرة يعني أن تطلب الشهرة بالشر، يعني من في الأرض يدعو عليك ومن في السماء يبغضك، أترضى هذا لنفسك يا عبد الله؟ من سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. أهداف كثيرة حقيقة ينبغي أن يتنبه لها الإنسان. والهدف الأخير وهو تهوين المعصية، من أجل أن يستهين الناس بالمعصية. ولذلك تجد إذا نبهنا بعض الناس على معصية قال: أنت متشدد. ليش متشدد؟ من أجل نهيتك عن معصية تقول متشدد؟ متى جاءتنا متشدد هذه؟ مع الفتن. لما جاءت الفتن هونت المعصية عند الناس. قال أنس بن مالك رضي الله عنه لأحد التابعين: إنكم لتعملون أعمالا هي أدق عند أحدكم من الشعرة كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من إيش؟ من الموبقات. من الموبقات عند أحدكم مثل الشعرة، لكنها على عهد رسول الله من الموبقات. أي مصيبة! ليش يستهين الناس بالمعصية؟ الاستهانة بالمعصية جعلت الناس أو جعلت الفطر فاسدة والعقول فاسدة. وتهويل المعصية والاستهانة بالمعصية طريق إلى الضلال، طريق إلى النار، طريق إلى غضب الله، طريق إلى لعنة الله. بل والجوارح تعطلت عن عملها. متى تتعطل الجوارح عن عملها؟ ما هي وظيفة القلب؟ ما هي وظيفة القلب؟ أسألكم، ما هي وظيفة القلب؟ وظيفة القلب الفقه. ما هي وظيفة العين؟ حتى وظيفة العين ما تعرفونها، قولوا لا إله إلا الله. وظيفة العين البصر. ما هي وظيفة الأذن؟ اسمع للذين هانت عليهم المعصية، يهونون المعصية. ما هو هانت، اللي أقصد بأنهم من أهل المعصية وهان عليهم، يعني أصبح عمل المعصية عندهم هين ليس بعظيم. قال الله عز وجل: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب أشبه لا يفقهون بها، معطلة. موجود القلب لكنه معطل. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم إيش؟ أولئك هم الغافلون. تهوين المعصية. لا تستهين يا عبد الله بالمعصية. كل هذا من أجل أن يستهين الناس بالمعصية. لا ينبغي يا عبد الله. أقول أيها الأحبة لنعلم بأن هذه الفتن المتواردة انقسم الناس فيها إلى 7 أقسام. القسم الأول نائم. القسم الأول نائم. نائم في إيش؟ نائم في الفتنة. 2 مضطجع. 3 قاعد. 4 قائم. 5 ماشي. 6 ساعي. 7 منكر. أقسام الناس في الفتن مأخوذة من الأحاديث الصحيحة. أما النائم، هل يؤاخذ النائم في الفتنة ولا ما يؤاخذ؟
قولوا لي، ودي تقولون لا ولا نعم؟ يؤاخذ. ما القلم مرفوعا 3؟ ما دام القلم مرفوعا كيف يؤاخذ؟ يؤاخذ لأنه حضر الفتنة ولو كان نائما. ليش يحضر الفتنة؟ مؤاخذته بالحضور. ليش يحضر الفتنة؟ قال عليه الصلاة والسلام: ستكون فتن النائم فيها خير من اليقظان. وأظن الحديث عند مسلم. النائم خير من اليقظان، لكنه مؤاخذ باعتبار الحضور. لا ينبغي أن يحضر. ولما يحضر؟ ليه؟ ابتعد عن الفتن، تجنبها، كما سيأتي معنا في المخرج منها. القسم الثاني المضطجع. هل هو مؤاخذ ولا ما هو مؤاخذ؟ من كم جهة؟ 2. المؤاخذة الأولى أنه حضر، والمؤاخذة الثانية أنه إيش؟ سمع. الأول ترى ما سمع النائم، حضر لكنه ما سمع، وهذا حضر وسمع. قال صلى الله عليه وسلم: ستكون فتن المضطجع فيها خير من القاعد. والحديث صحيح. الثالث القاعد. مؤاخذ ولا ما هو مؤاخذ؟ مؤاخذ، لأنه حضر، ولأنه سمع، ولأنه وعى، ولأنه عمل. لكن عمله في نفسه. العمل في نفسه ما تعدت الفتنة نفسه، ما نشرها على الناس ولا دعا الناس إليها، وإنما هي خاصة بنفسه، فهو قاعد. الرابع من هو؟ القائم، وهو مؤاخذ بحضوره وسماعه ووعيه وعمله ودعوته. لكنه دعا من؟ دعا أهله، لأنه قائم في البيت فقط. دعا أهله الذين في البيت، وعليه وزر هؤلاء الأهل. ويكون ممن هو معول هدم في بيته، كان الأولى أن يكون لبنة بناء في هذا البيت، فهو مسؤول عنه. كم من الفتن أحضرها للأولاد، بل ولد الولد من صغره وهو على فتنة، وما رأى فتنة قبل ذلك، كان على الفطرة، لكنها تغيرت هذه الفطرة بالفتن التي عاشها هذا الولد في هذا البيت. رقم كم؟ 5. الخامس وهو الماشي، وهو مؤاخذ بحضوره ومؤاخذ بسماعه ووعيه وعمله ودعوته، لكن دعوته للذين حول البيت، للجيران ومن حول البيت ومن حوله، مؤاخذ بذلك. ونعم مؤاخذ. وكان الواجب أن يعمل على استصلاح هؤلاء، لا يعمل على إفسادهم. كان الواجب أن يعمل على استصلاحهم. هو مسؤول عن هؤلاء، يجب عليه أن يبلغهم وأن يبذل لهم، أمر مطلوب منه ذلك. رقم 6 الساعي، وهو الذي يسمع ويعي، مؤاخذ بذلك، ويعمل ويدعو، لكن على نطاق واسع. كتب بقلمه في صحيفة فانتشرت منها 140,000 نسخة، ففتن بهذه الكتابة 140,000، عليه وزر 140,000. نشرها 140 إلى مثلهم، عليه وزر كم؟ 280,000، وهكذا، من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. لا يحسب الإنسان أنه إذا اتبع يقول والله أنا حقيقة يعني إثمي وذنبي برقبة فلان. لا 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 لا، برقبتك أنت. قال من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. هو يحمل أوزار هذا الذي دعاهم إلى الفتنة، يحمل أوزار، لكن أوزار هؤلاء المدعوين لا تزال على ظهورهم من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. القسم السابع المنكر. اللهم اجعلنا ممن ينكرها. هذا هو المحمود. 6 الأولون كلهم غير محمودين. هذا هو المحمود المنكر. جاءته الفتنة فأقفل بابها ومنع الناس من الخوض فيها، ما جعلها رائدة المجلس
ولا نشرها في أوساط الناس. بمجرد أن فتح باب هذه الفتنة قال اقفلوه. لا ينبغي أن نتكلم في هذا هو الذي ينبغي أن نكون عليه من أجل أن نقفل أبواب الفتن. لكن لا يمكن أن يقفل أبواب الفتن إلا من اتصف قلبه بصفتين: الصفة الأولى النقاء، نعم، والصفة الثانية القوة، يعني قلب نقي وقلب قوي. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وأيما قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء حتى تكون القلوب على قلبين. وقال: أبيض كالصفا، أبيض نقي كالصفا قوي. هذا الذي ينكر، وإنكارها مطلب من المطالب. أيها الأحبة، أحبتي، إن الفتنة خطيرة وخطيرة جدا. مرض السرطان خطير ولا ما بخطير؟ خطير. مرض السرطان خطير. خطورته بالساعات ولا بالأيام ولا بالأسابيع ولا بالشهور ولا بالسنوات؟ بالسنوات. إذن خطير بالسنوات، ونسميه خطير ولا خبيث؟ ما هو خبيث؟ لا، ما هو خبيث. النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تسبوا الحمى، لا تسبوا المرض. خطير، فلا يسب، ما يقال خبيث، وإنما يقال خطير. المهم قلنا خطير وخطورته بالسنوات. طيب، مسلم أصيب بمرض السرطان فصبر واحتسب ورجى الثواب من عند الله ومات بالسرطان، يرجى له إيش؟ يرجى له الجنة، لأنه من الشهداء الخمسة. يرجى له الجنة من الشهداء الخمسة. والمرض خطير، وهو خطير بالسنوات. والإنسان حقيقة يعني تجد بأنه يستنفر كل ما عنده لو أصيب بهذا، عافانا الله وإياه. والفتنة خطيرة ولا ما هي خطيرة؟ تشتريها بريالين وخطيرة، وتحطها في البيت بريالين مليانة فتن، وفي البيت تقراها ويقرونها الأولاد وينشرون بها الفتن، تنشر بها أنت الفتن، تشتريها بفلوسك. طيب، بعض الناس يقول لا تعرف، منها تعرف بعدين طرحت الفتن دي وأصبح مفتوح. المهم أيها الأحبة، أقول نعم، يعني ينبغي بأن يعني نعلم بأن أقول بأن إيش كان حديثي؟ شفتم أنتم معي؟ أسأل الله أن يعوضني خيرا. حنا في خطورة الفتنة يا جماعة، خطورة الفتنة. أقول الفتنة خطيرة وخطورتها ساعات. المرض الخطير السرطان خطورته كم؟ سنوات. طيب، وخطورة الفتنة ساعات. طيب، خطورة السرطان نقلت الإنسان من صحيح إلى مريض، من صحيح إلى مريض، ونقلته من صاحب وزر إلى صاحب إيش؟ أجر. لكن الفتنة خطيرة وخطورتها ساعات، ونقلت الإنسان في خلال ساعات من مؤمن إلى كافر. أيهما أخطر؟ الفتنة أخطر. ساعات ونقلته من مؤمن إلى كافر. وإذا انتقل من مؤمن إلى كافر ومات على كفره إلى النار. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل إيش؟ يصبح إيش؟ مؤمنا، ويمسي إيش؟ بإيش؟ بالفتنة. نقلته من الصباح إلى المساء، نقلته من الإيمان إلى الكفر. خطيرة جدا، لا تستسهل بها. إي والله خطيرة، نعم. لكن يا أحبتي، القلوب تنقسم في هذه الفتن إلى قسمين. القلب الأول قلب يشرب الفتنة، بمعنى قلب جذاب، بمعنى قلب كالإسفنجة. الإسفنجة وش تسوي بالماء؟ وش تسوي به؟ تشفطه. نعم. وشوف يعني تشرب هذه الفتن بمعنى تمتلئ بالفتن، حتى لو هي طائرة هناك
جذبها القلب ذا ونشرها. لكن شوف في قلب آخر يعني ينكرها. تكون القلوب بالاستشراب وبالإنكار، نعم، قلب يستشربها وقلب ينكرها، حتى تكون القلوب على قلبين: أبيض كالصفاء. وشوها أي قلب لينكرها، أبيض كالصفاء لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، لكن أبيض كالصفاء. وأسود مربادا كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من إيش؟ إلا ما أشرب من هواه. كيف نخرج من هذه الفتن أيها الأحبة؟ نخرج بعدة أمور. المخرج الأول الاستعاذة بالله تعالى. الاستعاذة بالله تعالى أي نعتصم بالله، نلجأ إلى الله، نتحصن بالله، ونوقن بأن الله عز وجل، نعم، أن الله عز وجل يعيد من استعاذه، وينصر من استنصره، ويحصن من تحصن به، ويقي من اعتصم به تبارك وتعالى. إذن الاستعاذة. وإذا استعذت بالله لو اجتمعت الأمة كلها على أن ينفعوك نفعوك؟ لا. ولو اجتمعوا على أن ينفعوك لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء هل يضروك؟ لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. إذن استأنس بذلك. قل أعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وهكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وكان صلى الله عليه وسلم يقول لأصحابه: تعوذوا بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وكان الصحابة يقولون: نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. إذا وجدت بأنفه مكان فيه فتنة ابتعد. 2 الدعاء. ادعى الله عز وجل بأن يقيك الفتن. النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: وإن أردت بعبادك فتنة إيش؟ فاقبضني إليك غير مفتون. وهو محمد عليه الصلاة والسلام. كيف لا نقوله نحن لأنفسنا ونحن في أشد الحاجة إلى ذلك؟ والفتن كثيرة والفتن متواردة. وأنت إذا دعوت الله عز وجل وليس في إثمك وليس في دعائك إثم ولا قطيعة رحم، أعطاك الله واحدة من 3. ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله واحدة من 3: إما أن تجاب الدعوة كما دعا، وإما أن تدخر ليوم القيامة، وإما أن يصرف عنه من السوء بمثلها. قالوا: إذا نكثر يا رسول الله. قال: فالله أكثر. الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، وإن البلاء لا ينزل فيلقاه الدعاء فيعتلجان إلى يوم القيامة. وللبلاء مع الدعاء 3 أحوال: الحالة الأولى أن يكون البلاء أقوى فيخففه الدعاء، الحالة الثانية أن يكون الدعاء أقوى من البلاء فيدفعه الدعاء، الحالة الثالثة أن يستويان في القوة فيتعالجان إلى يوم القيامة. ادعى الله، وثق بما عند الله عز وجل، واعلم بأن دعاءك لربك إن لم يكن فيه إثم ولا قطيعة رحم، إذا تحققت الأسباب وانتفت الموانع أجبت. 3 تجنب الفتن. اجعلها في جانب وانت فين؟ وانت في جانب. اجعلها في جانب وانت في جانب. قال صلى الله عليه وسلم: إن السعيد لمن جنب الفتن. اللهم اجعلنا سعداء. إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن. 3 مرات يكررها عليه الصلاة والسلام: أن السعادة لمن جنب الفتن. كيف ترجو السعادة وأنت في وسط الفتن؟ ابتعد عنها، تجنبها يا عبد الله. 4 الفرار من الفتن. تجنبها وفر منها. الفرار من الفتن. قال صلى الله عليه وسلم: يوشك أن يكون خير مال المسلم، من يكمل، غنم يتتبع بها
شعف الجبال أعالي الجبال يفر بدينه من الفتن. وقال في حديثه لحذيفة بن اليمان قال يا رسول الله فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال نعم، دعاة على أبواب جهنم من أجابهم إليها قذفوه فيها. قال فما تأمرني إن أنا أدركتهم؟ قال إلزم إمام المسلمين وجماعتهم. قال إن لم يكن لهم إمام ولا جماعة؟ قال ففر بدينك ولو أن تعض على أصل شجرة حتى يأتيك الموت وأنت على ذلك. المخرج الخامس المسارعة إلى الخيرات ومداومة الطاعات. المسارعة إلى الخيرات سارع إليها، والمداومة على الطاعات داوم على أو سارع إلى الخير وبادر بالعمل الصالح من أجل أن يكون عندك رصيد لو جاءت الفتنة تدفع الفتنة، من أجل أن يكون عندك حصانة، من أجل أن يكون عندك مناعة حتى إذا جاءت الفتنة وإذا بالمناعة التي عندك ترد هذه الفتنة. اسمع لقول النبي صلى الله عليه وسلم قال بادروا بالأعمال الصالحة. ليش؟ بادر بها ليش؟ قال فتنا كقطع الليل المظلم. إذا تحصن بالأعمال الصالحة، سابق إلى الخيرات، كن من أهل الخيرات، اعلم بأن أهل السبق إلى الخير بأنهم أهل تميز. سادسا الاعتصام بالكتاب والسنة. ارجع إلى الكتاب والسنة. فتن كثيرة، ترى في عهد أبي بكر كانت فتنة. وش فتنته؟ فتنة الردة، لكن وقف لها أبو بكر كالطود الشامخ وقال من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. فطفئت الفتنة. الإمام أحمد بن حنبل مر بفتنة، فتنة خلق القرآن، وكان يقول له الناس تأول يا أبا عبد الله كما تأول غيره. قال اخرجوا وانظروا من خارج السجن. فخرجوا وإذا بالأمم بأقلامهم وأوراقهم ينتظرون ما يقول أحمد. قال والله ما كنت لأذل فتزل الأمة. ثبات. يقول أظنها المزني قال نصر الله الأمة بأبي بكر في الردة ونصرهم بأحمد في المحنة. أقول يا أحبتي نعم الاعتصام بالكتاب والسنة، ما نرجع إلى قول فلان وقول علان. قول فلان وعلان كانت توافق الكتاب والسنة على رؤوسنا باعتبارها من السنة، ما توافق الكتاب والسنة فلا. كان يقول يعني الأئمة الأربعة كل منهم يقول إذا صح الحديث فهو مذهبي، أما غيرها فلا. إذا نرجع للكتاب والسنة. قال تعالى وما اختلفتم فيه من شيء فحكم لمن؟ إلى الله. ويقول الله عليه وسلم أوتيت القرآن ومثله إيش؟ ومثله معه. ارجع إلى الكتاب والسنة. إذا الاعتصام بالكتاب والسنة. 7 العبادة. هم يأذنون ولا نستمر؟ يأذنون فين؟ بس استمر لين يجيني واحد يقول بأذن. العبادة كثرة العبادة. قال النبي صلى الله عليه وسلم العبادة في الهرج أي في الفتنة كهجرة إلي. لأن الهرج يراد به القتل، يراد به الفتنة، يراد به أشياء كثيرة، لكن في هذا الحديث يراد به الفتنة كهجرة إلي. العبادة اشتغل بالعبادة من أجل أن تسد أبواب الفتن. وترى العبادة منها عبادة يعني بالقلب، ومنها عبادة باللسان، ومنها عبادة بالفعل، ومنها عبادة بالمال، ومنها عبادة بالتعامل. حتى إماطة الأذى عن الطريق عبادة ولا ما عبادة؟ عبادة. إماطة الأذى عن الطريق، شفت لك في الطريق حجر أزله عبادة. على الأقل يعني كف أذاك عن الناس عبادة ولا ما عبادة؟ عبادة. كف أذاك عن الناس. الكلمة الطيبة عبادة. إضمار الخير في القلب ولو لم تعمله ترى عبادة. من هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله إيش؟ عنده حسنة كاملة. وهو نية فقط، نية. أقول يشتغل الإنسان بالعبادة. هذه وظيفتك في الحياة الدنيا، ويجب عليك أن تأتي بهذه الوظيفة. الله عز وجل ما وظفنا بغيرها. قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا إيش؟ إلا ليعبدون.
وهي حق الله تعالى علينا، كما يعني في حديث معاذ رضي الله عنه قال له: يا معاذ تدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قال: قلت الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. ولذلك الشيطان قال: فبعزتك لأغوينهم أجمعين. استثنى من في صفتين، والشيء العبادة والإخلاص. إلا عبادك منهم إيش؟ المخلصين. إلا عبادك منهم المخلصين. إذن الاشتغال بالعبادة، ينبغي أن تشتغل يا عبد الله بالعبادة من أجل أن تسد أبواب الفتن، لا تفتن نفسك ولا تفتن غيرك من الناس يا عبد الله. رقم كم؟ الله أنا قدر روسكم رقم كم 8 ولا 10؟ 8. بيض الله وجهكم ونعم. نعم. رقم 8 وهي مجاهدة النفس. ترى نفسك تحتاج مجاهدة. ترى الفتن تراها بتصيدها لأنها توافق الهوى وتوافق الشهوة وتوافق الشبهة وتوافق أمور كثيرة للنفس، تحتاج النفس إلى جهاد. جاهد نفسك وتستطيع أن تنتصر على نفسك ب4 أمور. الأمر الأول العلم، لكن العلم الشرعي الناصع المتلقى من المصدرين من الوحيين، العلم. الثاني العمل بالعلم، زكي علمك، ما تزكيه إلا بالعمل. الأمر الثالث الدعوة، تنشر الدعوة بهذا العلم. الأمر الرابع بالصبر. المخرج التاسع مجاهدة الشيطان، ومجاهدة الشيطان بأمور كثيرة لكن أختصرها في 5: بالقرآن، بالذكر، بسلامة القلب من مفسداته، باليقين، بالصبر. المخرج العاشر مجاهدة المنكرات، إنكار المنكرات. المنكرات تنكر على حسب الاستطاعة وبمراتب 3 رتبها النبي صلى الله عليه وسلم. قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. هذا للأمراء ولاة الأمر ليستطيعون باليد، فإن لم يستطع فبلسان. هذا للعلماء أهل البيان. قال: فمن لم يستطع فبلسانه. وفي بعض الروايات: وليس وراء ذلك حبة خردل من إيمان. إذن إنكار بالقلب. نعم. إذن بالإنكار باليد، ثم باللسان، ثم بالقلب. هكذا ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. المخرج 11 الصبر. لازم من الصبر. الصبر من الدين بمنزلة الرأس من الجسد. لم يعطى الإنسان أوسع من الصبر. من بشر الله في القرآن؟ بشر الصابرين. نعم. أولئك يجزون الغرفة أي الجنة بإيش؟ بما صبروا. سبحان الله. كل ثواب مقيد بعدد إلا ثواب الصبر. والصوم، أصل الصوم هو شهر الصبر. في الحديث شهر الصبر هو صبر، تجتمع فيها أنواع الصبر كلها. أقول أيها الأحبة، نعم، لا يتقيد ثوابه بعدد. قال الله عز وجل: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. فالصبر. خباب بن الأرت رضي الله عنه وأرضاه لما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا تدعو لنا، ألا تستنصر لنا في أول الإسلام؟ قعد وكان عليه الصلاة والسلام متوسد بردة له في ظل الكعبة، قعد مغضب. يقول خباب هذا القول في بداية الإسلام لم يأته شيء، ثم أعطاه وصية وقال: كان الرجل في من كان قبلكم يوضع المنشار على مفرق رأسه فتنة فينشر فلا يرده ذلك، يمشط بأمشاط الحطي ما يرده ذلك. جاءت إلى خباب فتنة يعني سيدته لو صح الخبر إنها كانت تكويه، ويصبر وآخر الأمر انقلبت الموازين، فأصبحت سيدته هي التي تعوي من صداع في رأسها كما يعوي الكلب، فيأخذ خباب النار ويكوي رأسها، والجزاء من جنس العمل ولا يظلم ربك أحدا. المخرج
كم؟ 12. تكفيكم درزا ولا ما تكفي؟ كفي؟ سكتوا، لا إيه ولا لا. تكفي ولا ما تكفي؟ لا بنزيدكم شوية، ما دامها بتكفيكم بنزيدكم شوية. 12 وهو الثبات على دين الله. وش بنا نسحب من رصيد الحسنات والسيئات؟ ما سحبنا منها شيء. كل ما جتنا فتنة سحبنا من رصيد الحسنات. نحن أحسن من غيرنا، أحسن من غيرك وين؟ والسحب في الحسنات سحب. إذن الثبات على الطاعات، واعبد ربك حتى يأتيك إيش؟ اليقين. انظر لذاك المسلم لما أسره النصارى فجاء به ملك النصارى وقال أنت مخير بين أمرين أحلاهما مر، ما هما؟ قال إما أن تتنصر وإما أن أسمل عينيك أكويهما بالنار حتى تعمي. قال فكر إلى بكرة. قال اسمع، شوف الثبات، قال اسمع ما فيها تفكير، والله ما كنت ليقدم عيني على ديني، افعل ما تشاء. هل قدمنا عيوننا على ديننا ولا ما قدمناها؟ اي بالدشوش قدمنا عيوننا على ديننا. اي الدين يمنع وأن تنظر. وين؟ انظر لهذا، ما كنت ليقدم عيني على ديني، الدين مقدم. المخرج 13 الاقتداء بالصحابة. قال فعليكم بسنتي وسنة من؟ الخلفاء الراشدين المهديين. 14 الاقتداء بالعلماء الربانيين، العلماء الربانيين الذين يربون الأمة على الخير ويحذرونهم من الشر. 15 التعامل مع المتشابه وفق الضوابط الشرعية، الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. لا تخوض في شيء وأنت ما تعرفه. والأمر 16 نقاء القلب. والأمر 17 قوة القلب. بهذه الأمور يخرج الإنسان من الفتن. عافانا الله وإياكم من الفتن. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، إنك على كل شيء قدير، والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أسأل الله عز وجل أن يجزي الأجر والمثوبة لشيخنا على هذه الكلمات النيرات. وقبل أن نختم هنا بعض الأسئلة أستأذن الشيخ في أن أطرحها عليه. السؤال الأول يقول: فضيلة الشيخ حفظك الله، سألتنا في بداية المحاضرة هل تحبون أن تحشروا مع الشيخ ابن باز؟ هل في هذا السؤال محظور شرعي مع محبتنا لك وللشيخ ابن باز في الله، ونسأل الله أن يحشرنا جميعا في جنات النعيم؟ ليس في هذا محظور، لأن هذا الذي نعلمه من ظاهره، أما باطنه فإلى ربه. أنا لم أقل بأنه يدخل الجنة. أنا شهدت له بالجنة؟ ما شهدت له بالجنة، لكن من خلال ما عرفناه عن الرجل، ومن خلال ما عايشناه، ومن خلال ما سمعنا عنه، ومن خلال أنه مات شهيدا بالسرطان، فمن هذا الباب أقول مثل هذا القول، وعندي استناد في ذلك. قال: شهداء أمتي قليل، ثم بين بأن من مات بالبطن فهو شهيد، والشيخ ممن نرجو أنه مات بمثل هذا المرض. ولم أقل أنا لم أشهد له بالجنة، وإنما قلت يعني يحشر معه. أنا لو قلت لك الإمام أحمد ما عرفته، أكثر ما يعرفون الإمام أحمد. لو قلت الإمام مالك، وحتى الإمام مالك والإمام أحمد ما شهدنا لهم بالجنة. فأنا أود من هذا السامع أن يفرق بين أن أقول يحشر وبين أن أقول يدخل الجنة. أنا ما قلت يدخل الجنة، أنا قلت يدخل الجنة ولا ما قلت؟ أنا أضبط كلامي، وجزا الله الإخوة الذين يتصيدون جزاهم الله خيرا، لكن أنا لم أقل بأنه يدخل الجنة، أنا قلت أنه يحشر معه، ما قلت يدخل الجنة. أنا أعرف أن عقيدتي ترى عقيدة السنة والجماعة، ما هي عقيدة. نعم. أسأل الله أن يكتب الأجر والمثوبة لشيخنا. وأنا حقيقة قرأت السؤال وكنت أتصور فيه شيء من تصيد عبارة الشيخ، ولكنني طرحتها حتى تتجلى الصورة أكثر، وإلا فنحن نعرف شيخنا ونعرف ماذا يقصد مما يقول. سؤال آخر الشيخ يقول: أنا مؤذن ولكن عندي بعض الأشغال، وقد أقمت من ينوب عني إلا صلاة الفجر أقوم بها، وأرغب أن تفيدني، هل يخلص هذا الشيء مالي الذي أتقاضاه من الأوقاف،
أم أنه يترتب علي فيه محظور؟ أولا، هل الجماعة الذين يصلون معك رضوا بهذا العمل؟ اثنين، هل الأوقاف التي تعطيك المكافأة رضيت مثل هذا العمل؟ إذا حصل الرضا من الجهة الرسمية ومن الجهة اللي يعيشون معك وتؤذن لهم، إذا حصل هذا فلا حرج. فأنا أقول إن أردت البراءة فينبغي أن تعلم هل هذا يعني يوافق أو هل هذا مأذون فيه من قبل الأوقاف. الأمر الثاني، هل الذين تؤذن بهم لأنه لا وقعوا لك، هذول أقصد بالذي تتخلف خلفك ما وقعوا له، يعني وقعوا لك أنت، فلا تدري هل هم راضين عن هذا ولا غير راضين. فأود بأنك تتريث في مثل هذه المسائل. أحسن الله إليك شيخ. سؤال أخير هنا يقول: يوجد مقبرة وبجوارها منازل ومحلات تجارية، وكان موقع النفايات بعيد عن هذه المنازل، فقام صاحب المحلات بعمل مكان لهذه النفايات بجوار المقبرة، فهل هذا يجوز؟ أرى بأن يعرض هذا الأمر على هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والهيئة بدورها تعمل على تشكيل لجنة من الهيئة، من الدعوة، من المحكمة إلى غير ذلك، وهم يضعون التصور الكامل، وعلى ضوئه يكون يعني العمل إما بالإزالة وإما بعدم الإزالة. أما أنا في مكان بعيد لا أدري، ربما أقول من واقع ما تصورت، فأقول ما دام بالإمكان على أن الهيئة تقوم بمثل هذا العمل فهو المطلوب، ونحن ندعو إلى أن تكون لجنة من الجهات الحكومية من أجل أن ينظر لمثل هذا الأمر، هل على أهل المقابر ضرر أو ليس على أهل المقابر ضرر، وبالإمكان إذا كان هناك ضرر يكتبون للإفتاء إما نقل المقابر وإما نقل يعني الأذى، وعلى ضوء ما يكتب من هذه اللجنة. نسأل الله جل وعلا أن يثيب شيخنا على ما أجاد وأفاد. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية، أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. أبها الدعوية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي
أو أفكار غربية. خيمة أبها السياحية، خيمة أبها الدعوية، تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية.